الحصة تاعنا فيها ثلاث اسئله، اذا جاوبت على اثنين من الاسئلة تربح الهدية تاعك. قابلين تلعبوا معنا؟ oui. هذا نبدا على بركة الله. مادام انا في ولاية سطيف، بواش تشتهر ولاية سطيف؟ عين فوار. هاي الفوارة. هاي الفواره. وقتاش عرضت سلسلة فكاهيه شد راسك على قناة الخبر؟ 2015. 2015. 2015. 2015. السؤال الثالث والأخير، وقتاش استقلت الجزائر؟ 62. كيف كيف. سر. bien sûr، قلت 62. 62 ماشي. oui. 68. 62. 62. لا، حنا نقولوا لك مبروك عليك. يبارك فيك. اكو ربحتوا معنا. معليش معليش، نشدوا لك تختار الهدية تاعك، تحب انت ولا الزوجة هي اللي تختار؟ تفضلي ماذا. كروسة. عروسة. عروسه، مبروك عليك عروسه، عطوا له ال cadeau ديالو. جوزي مدام، جوزي مدام. مبروك عليك خويا الزوجة الثانية، شدي الزوج تاعك وانت مدام. روحي روحي لهنا مدام. علاش ما تشدش وهي شاركت معنا وانت اللي اخترتي يعني الهدية تاع الزوج هي تاعك؟ الثانية، أنا الأولى، أنا اللي تشد وهي تشد فيا وخلاص. لا لا، هي تشدو. يتفضل معنا الامام نقراو الفاتحة. الله يبارك سعود. هي حتى يدفع المهر ونروح المهر. عليكم السلام، تفضل تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اياك نعبد واياك نقول نستعين. لك مبروك عليك. يبارك فيك، عقوبة ليك ان شاء الله. لا، وكما يقول لك يتربى الولد هكذا في عز يماه وفي عز إن شاء الله. باباه. ان شاء الله. نتمنى لكم زواج سعيد ان شاء الله. هاو الولي تاع الطفلة، تفاهم معاه واش كاين. Je demande les deux الكادوات الزوج اللي بقاو، معليش نشوفهم؟ كيفاش ما فهمتش؟ هنايا قلت لنا الاختيار طاح لكم عروسه ومن بعد trois cadeaux، انت اللي قلتي تختار. بصح انتم لعبتوا، هذيك هي الحظ اللي طاح فيكم. هذاك هو فرد وحده. وحده. مالا نزيد نشارك انا la deuxième. حنا ال cadeau، معليش، حنا ال cadeau تاعكم هذا هو، كان الزوج تاعك ربح مرة وهذه هي مدام. هو المعني. معليش، اروح انت منا وقف قدام الزوجة تاعك وخلي الزوجة الاولى من هنايا. اروح في الوسط خويا، تفضل تفضل، اروحي منا مدام، ما تعفسيهش ما تعفسيهش معنا. لا لا لا. ادخل خويا، شديه انت منا والاخرى تشدو من هنا. تفضلي شدي الزوج تاعك، شديه مدام. هذا الاول. ماشي مشكل ماشي مشكل. فهموها الشروط. علاه مازال ما الشروط 30 مليون تاع المهر. شدي الزوج تاعك، معليش تقدري تشديه، خلاص قرينا الفاتحة. يهني لي الطفل. مدام زيدي شديه انت. هنا برك ما كانش عفايس اخرين ورا هنا. ما تجبديش، هي شدات وانت شدي، هذه هي. وشنو مدام؟ انا نبارك له، قلت له كلشي مبروك. لا لا، عاودي واش قلتي له، معليش مدام. كلشي مبروك. نشوف فيك حمرتي وعينيكم مدمعين، علاش لا. مدام؟ لا stress، شوف قداش. ماشي مشكل، هذه هي، عطينا la carte باك يديروا تاع لها. التليفون، لا لا، شوف العقلية تاع بعض. عقد الزواج بالبطاقه. الله اللي يفتح. هاني خلي عندي الله انا. يخلي ولدتي تهلا فيها. شوف الزوجة كيف راح كيف تعاملي معها برك الناس شو ترى. لا لا، كاين هضره واحدة اخرى. إيه. يعطيك الصحة خويا، يعطيك الصحة ماتا. عطيني دوك، انا حابة نعرف parce que على بالي طولت. اخويا شد راسك بالك يلعبوها لك يا منها مراك.